ولا واحد عنا، ولا اي حدا ما عنا. السلام عليكم. عليكم السلام. جميل حسن. جميل. يا جميل. يا استاذ جميل، من وين بدنا نوفي حق الشهداء؟ 4 بالأرض مثل الخواريف، شو بدنا نعمل ما بنعرف، كلياتهم اخواتي. هوني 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 هوني. إذا نحن كردي، إذا نحن كردي. انتوا عراسنا من فوق، هي الصرمي عراسنا من فوق. دبع ودبع دبع، 4 شباب دبع واستاذ جميل. ورا واحد عم بيزتوا، الاخ عم يركض على اخوه بيضربوه، الاخ عم يركض على اخوه بيضربوه، الاخ عم يركض على اخوه بيضربوه. 4 اخوات، 4، 3 ميتين، الثالث بالمشفى، راح الكلية، راح المعدة، راح البصري، كلياتهم متشققات، ما ضل شيء، هو شي ميت. شو بدنا نعمل؟ هيك نفس نهاركم، نحن فايتين عليكم داخلين عليكم، شو بدكم تعملوا فينا اعملوا. وصلتوا. شو بدكم تعملوا فينا اعملوا. بدكم تذبحونا انتم شي كمان تذبحونا، نحن زتينا حالنا قدامكم. صراميكم هون. ما حدا بيقدرنا، نحن وهالخرقة مثل هالخرقة عايشين ببيوتنا. هالخرقة أحسن منا، لا أولادهم، لا رجالهم، لا نسوانهم، وكأني نحن ولا شيء. عم بيبهدلونا، عم بيسبونا، عم نمشي بالشوارع، عم بيحكوا كل شيء، ما بيخلوا شيء علينا. والله عيب، والله حرام. رضينا بكل شيء، رضينا بكل شيء. شبابنا راحوا، ما خلينا ولا شاب حوالينا. اللي تهجر هجر، اللي راح على تركيا راح على تركيا. بس نخلص من ايد الظلام، خلي ما نبتلي بهالظلام. نحن كلياتنا هلا ضايلين ختايره، ختايره. اخوي وقت نزحنا رجع بده بيته، اخوي هذا اللي مات اصغر مني، اصغر مني بسنة، بده بيته. اجوا تنتين شاب وقفوا قدامه، قال اركب معنا بالسيارة، ركبوا معه بالسيارة، جابوا ساعتين، بعد ساعتين جلدوا جلد، جلدوا جلد. طيب وين؟ قلنا يلا هاد عدونا، شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نعمل يا اخي؟ انتو خبرونا شو بدنا نعمل، بس انتو خبرونا شو بدنا نعمل. ما بعرف شو بدنا نحكي، ما بنعرف. لا تؤاخذونا اذا شو حكينا غلط، لا تؤاخذونا. انت بتحكي كل شيء بدك اياه. لا تؤاخذونا يا اخي. هلق تنتين نسوان، كل واحد عنده 5 اولاد، وابنه كمان ميت. شو بدنا نعمل؟ والله ما بنعرف شو بدنا نعمل. العيلة كله راح، ما ضل غير واحد. 4 اخوات ما ضل غير واحد، 4 اخوات وابن اخوي الثاني. شو بدنا نعمل؟ والله ما بعرف شو بدنا نعمل. يلا معك، هدي هدي، نحن معكم ودمنا قبل دمكم. شبابنا، شبابنا عم بيروحوا على شغلهم، بيجوا عم بيقول ليش طلعت علي؟ ليش طلعت علي؟ بيوم خطبته يا بدي اضربه يا ما بيصير، يا بدي اضربه يا ما بيصير، بدي اكسر راسه. اقول له وين بدنا نروح؟ انتو خبرونا، نموت؟ روحوا دفنونا بالحياة. الله إذا خلقنا كردي، ما عاش اللي يدفنك. الله إذا خلقنا كردي، نحن شو بدنا نعمل؟ ندفن حالنا بالحياة؟ والله والنعم. ها؟ والنعم منكم. والله ما بعرف، نحن زيتين حالنا قدامكم. أهلا وسهلا، نحن دمنا قبل دمكم. نبز ناركم، شو ما بدكم، السكين إلكم والرقبة إلنا. لا والله شو ما بدكم تعملوا. لا يعطيك العافية، سلم رقبتك. لا يا ابني، بدنا إعدام ميداني مثل ما عمل بهالثلاث شباب، هن كمان 3. حقك. بدنا إعدام ميداني، محل ما قتلوه يعدموه. بدنا إياه قبلك. بدنا هاد بس، ما بدنا شيء ثاني، ما بدنا شيء ثاني. الأربعة على الأرض، قتلوا الأربعة على الأرض كانوا. بدنا دمهم يا اخوي، بدنا دمهم، هدول دم اخوي. انت كنت تقول الله ينصر دين الكراد، تتذكر؟ انا بتابعك وبعرف وين حالنا، وين حال الكراد. اربع خواريف صاروا على الارض، اربعة. هود زلم مع الخواريف، هود زلم. زلم عايد الظلام، عيد الظلام، عيد المظلومين يموتوا. لانهم زلم ماتوا عيد زلم. على وهيك بالزلزال متنا يا ربي يا الله. الزلزال ما بيد الوسخ، يا ريت بالزلزال، مو بيد هالوسخات. بيد الوسخين ماتوا، بيد الوسخين. ما كنت اخليهم يربوا حدا، ما كنت اخلي، انا كنت قدامه دايما. ركضت عليهم أربعة أربعة. ذبيحة النيروز اليوم شعلوا النار، شعلوا نار النيروز، شعلوه، صار عيد نيروز. لا مو مشان النار، مو شوية نار، مشان شوية نار. لك مو حرام، لك والله العظيم حرام، والله العظيم. عم يعدوا بين النار، يعني من وقت الزلزال عم يشعلوا النار، مو اليوم شعلوا النار، من يوم الزلزال. شعل نار، شو دخلوا؟ ما بعرف ايش دخلوا، قال عيد النوروز انتم شاعلين النار. وطوا راسنا، ما بنرفع راسنا نحن، ما بنرفع. انا ما بخليه يروح على العواجز بس مشان ما يرفع عجوزي. قتلوا بقلبه، ما بيروح على العفرين، دبحوا، ما بيروحوا، ما بخلي، ما بخلي اولادي، انا باخذهم، انا باخذهم. استهدي بالرحمن يا اختي، استهدي بالرحمن. يلا استهدي بالرحمن. المشكلة بايد الظلام. استهدي بالرحمن. قلبي عم ينعري من جوا. سلامتك، سلامتك، استهدي بالرحمن. وصوتك بدي يوصل، وان شاء الله نحن معكم، نحن معكم. بدي مات قدام ابني، مات، قتلوا قدام ابني، اجا ماما قتلوا بابا. شدي ليش هيك؟ بأي عصر نحن، بأي عصر؟ ليش نحن بس؟ فوتوا على جنديرس والله العظيم اسألوا عنا، اسألوا اسألوا والله العظيم ما بنأذي هيك نملة. ما بدنا نسأل، نعرفكم. لك ما لك نحن بيقولوا لنا بيت بشمارك، بيت بشمارك، خلوه على الأرض، البشمركة صاروا على الأرض، صاروا على الأرض، على قلبي، على قلبي. اسم أبوي بشمرك. والله والنعم. اسم أبوي بشمرك كان، وهذولين شباب بشمرك اللي ماتوا. اسم أبوي كان بشمرك من كثر ما كان قبضاي، سموه بشمرك، ما كان اسمه بشمرك، من كثر ما كان قبضاي بشغله ببيته برزقه، مو بشيء ثاني. اهلا وسهلا. الله يسلمك، نحن كردي ابا عن جد. ابوي كان اسمه بيشمرك، اولادهم كانوا بيشمرك وماتوا بيشمرك. بيوم عزيز ماتوا، بيوم عزيز استشهدوا. قلنا الشرف، قلنا الشرف، بس مو على ايد الكلاب، مو بهال شو اسمه. وسخين، الله ياخذهم، الله ياخذهم، الله ياخذهم، الله ياخذهم. استهدي بالرحمن يا اختي، يلا استهدي بالرحمن. لا اله الا الله. استهدي بالرحمن، ايوه استهدي بالرحمن يا اختي، استهدي بالرحمن. واحد لو ميتين بالزلزال موتة ربنا، معلش معلش، بس يموت بايد انجز انجز الشيء. كل وسخ الدنيا جابوها على جندرس. العالم كلها بتعرف قديش بنعاني، ما حدا عم يساعدنا، عم نقول لهم عم نموت، ما بنقدر نتحمل. ايش قد ماتت شباب، مو اول شباب عم يموتوا، يا ما بين اشتباكاتهم هن ما بيصير لهم شيء. ايش قد راح الشباب من 5 سنين بس ما حدا حكى فيهم، ما حدا بيسترجي يفتح تمه. قلنا 5 سنين ابنه مرض، ابنه مرض بالمشفى، شد بيحب ابنه بالاخص هذا الصغير، ما قدر مشان الحواجز وعلى الكراد، ما قدر يروح عند ابنه بالمشفى، ضلت امه لحال. ما كنا نحكي لانه نحن جبناء. اخ ايش بدنا نقول، كنا نحكي بس ما في قوة، ما في قوة. دقيقة قتل 4 يعني. وهلا بعد ما رحنا على المشفى الشباب مشوا هيك مثل مسيرة ويصيحوا بأسامي الشهداء، اجوا بدهم يتهجموا علينا، راحوا يجيبوا السلاح ويجوا. لسه هنن ما برد قلبهم. طب عجب نحن شلون دا يبرد قلبنا؟ نحن شلون شلون شلون؟ زتوهم برات المشفى التراك، زتوهم برا، قلنا لهم ما بدنا ندفنهم لبين ما تكمشوهم وبدنا القصاص عليهم، الدم بالدم. حقكم. قال والله وزتوا الجنازات برا. نحن شبابنا ما راح ندفنها، لو نموت كلياتنا هون، انتو قد المسؤولية، قد مو قد ما كان استقبلتونا، بدنا ندفنهم قبل شبابنا، قبل شبابنا. مخلف 20 عرصة، متجوز 4 5 ما أعرف. كنت عم بطلع بالإحصاء، العرصة حيشة السامعين حيشة قدركم، العرصة من العرصة أنا حصيتها مدري 20 ولد عنده، يعني إيش عليه، خليه يموتوا قدامنا اثنين يرتاح قلبنا بلكي شوي. بياخدوا حب بيحششوا بيفلتوا بهالشوارع، ما بتعرفوا ضبوا هالكلاب اللي عندكم. واحد حشاش من فترة خطف وحدة، ما حدا حكوا فيها كم نهار ونسيوا القصة. أبو جاسم مستلم على المدري وين، أبو حبيب مستلم مدري وين، أبو زرقاء مدري وين، أبو زرقاء شوفت عيننا يسرق الحديد، ونحن باركين يعني دنيا زلزال ومباركين برا، وقلنا فترة يعني ما بنفوت لجوا خايفين. إي والله الزلمة انزعج لأنه عم نتفرج عليه. إيش بيكم إيش بيكم طلعوني لنا؟ لو نظرة تانية مطلعين عليه كان بده يجي يتهجم علينا. شخفة حشاش ما بيسوى صرميتك. والله صرميتك أشرف منهم. يا جميل جوزة حامي كان يحبك كثير، يقول لي هذا الزلمة اجى لعندي شفتك تذكرته، قال لي شايفة هذا الزلمة بيساعد الدراويش، ما بيحب الظلم يا جميل. جميل نحن بس اللي بدنا يا بس بدنا دمهم، مثل 40 واحد منهم هدول امهاتهم، حتى امهاتهم ما بيزعلوا عليهم والله العظيم ولا فرقان. ليش مثلنا هيك بيزعلوا؟ لو كان عندهم زخ ما كان اشاد راحت منهم، كان ما ضل حدا فيهم، ما عندهم احساس، لا امهاتهم بتزعل لا نسوانهم بتزعل، مدري شلون بيشبهوا كل شيء ولا بيشبهوا البشر. نحن الضفر الواحد بنموت عليه، بنتعب عليه، بنربي، بس هدول ما بيتعذبوا بشي. بس بدنا دم بالدم، ما بدنا ندفن شبابنا. اليوم نحن جيناك نحتمي فيك، بدنا الدم بالدم، ما انكم قد المسؤولية ما كان استقبلتونا، كنا رجعنا وكانوا يكملوا علينا قتل وارتحنا كلياتنا، كنا ارتحنا كلياتنا. بس بدنا دمهم يندفنوا، بلكي هيك يرتاح قلبنا شوي، بلكي هيك بس شوي يرتاح قلبنا. سلامتكم، استهدي بالرحمن يا اختي، استهدي بالرحمن. ايش بدي اقول له؟ كلياتنا معكم. ابنه قتل قدام ابنه، ايش بدي اقول له؟ من الخوف كلياتنا معكم، نحن جينا كلياتنا معكم، ونحن هون معكم، دمنا قبل دمكم. الله يسلمكم، روحنا قدام روحكم. والله ما قصرتوا، والله ما قصرتوا، نعوض لكم يا بالافراح بايام احسن من هيك يا رب. يلا استهدوا بالرحمن يا جماعة. يا ربي. قالوا عمو وينك؟